طلع من التواليت هذاك، واه بالتواليت طلع. عجل عجل، قومي قومي خلينا نفجر، عجل عجل. جبتوه knock. مشي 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 مشي، قتلته قتلته، مشي. اثنين. تعال تعال، في سمكة في سمكة. لك ريح لموت هذاك وارجع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم أصدقائي؟ رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة عن Fortnite Battle Royale. بهذا الفيديو راح تشوفوا فيه لقطات خرافية جدا، في شيء منوع، شيء كنا عم نجرب ال C4 على الناس، نصب لهم أفخاخ، وشيء من البطولة من ال arena، وشيء يعني مشكل ملون حتشوفوا من كل الأنواع يعني، لأنه الحمد لله ما بصير معي لقطات جدا كثير يعني موجودات، بس ولكن هاي الأفضل لقيت لكم إياها بأفضل جودة بأفضل دقة قدرت أحصل لكم إياها، لأنه عم بصير عم ببث على الفيسبوك، فالفيسبوك عم بحاول أسحب منه كمان ما طلعت معي الدقة كتير كويسة، فيعني لا بأس. إذا كمان تحب تتابعنا على الفيسبوك بث المباشر، رابط الصفحة تحت بأسفل صندوق الوصف، ببث من 8 ل 12 وحدة بالليل تقريبا بشكل متنوع، ألعاب مختلفة. طبعا بتشرفنا وتنورنا على صفحتنا على الفيسبوك، تقريبا ضل بدنا 800 شخص لنوصل 1000، إن شاء الله بدعمكم الأسطوري بنوصل 1000 في أقرب وقت ممكن، لأنه هنيك الدعم كتير يعني مشاهدات كتير كويسة فيه، وفي كتير ناس عم تيجي تتابعني وتشوفني، وناس ما هي متابعة أساسا قناة اليوتيوب. فحيا الله بكم، إذا كمان انتم تنضموا مع الشباب الباقيين الموجودين على الفيسبوك، يا هلا وسهلا فيكم. ومشاهدة ممتعة لنهاية الفيديو، ما تنسى أهم شيء ال like والاشتراك، تستنى كل يوم فيديو جديد وحلقة جديدة، واكتبوا لنا تحت التعليقات إذا في عندكم هيك لعبة، أو تعطونا فكرة عن لعبة جديدة، أو أفكار أو تحديات إذا تحبوا أعمل لكم تحديات بالفيديوهات وننزل لكم إياها على القناة. وشكرا لكم ومشاهدة ممتعة لنهاية الفيديو. Let's go. إن جوا هنيك عم يتختخوا على البتات، نروح عليهم. لا طول بالك، خليه يدخلوا لهون. حطيت لهم ارضي. روح طلع طلع انت روح، انا روح هجم عليهم بالقارب، انا راح افجرهم، بس يجوني افجرهم، انت تضل راكب بالقارب عشان تجي عليهم. انا عم بدور على ما راح يطلع غير من هناك، ما له كان اساسا ثاني يطلع منه. ألا SCAR SCAR اخذه. اتركه اتركه، وين تروح؟ اجى في ناس ثانية، اجت في ناس ثانية، اجت ناس ثانية هون بالقارب، هذاك هو. قتلته؟ لا لا عادي عادي خليه. في واحد ثاني جاي راكب بالبطيخ بالقارب كمان. عن ابوك دمجني ربنا. دمجته؟ قتلته الاول، تمام. الثاني الثاني فوق. لك هذا واحد ثالث، يا الله دمجته، دمه ابيض. تعال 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 بسرعة بسرعة قبل ما يجي ال zone، قبل ما يجي. في واحد سنة جوا، ها ما طلع، سمكة طلع من التواليت هذاك، وها بالتواليت طلع. نعم لو اني جايبه على القنابل يا معلم. عجل عجل، قومي قومي خلينا نفجر، عجل عجل. جبتوه knock. مشي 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 مشي، قتلته قتلته، مشي. اثنين. تعال تعال، في سمكة في سمكة. لك ريح لموت هذاك وارجع، ان شاء الله انا بقدر اهرب، بس استنى شوي. الله اكبر خرافي. على شي وصلنا على الوكالة هلا نحن، كسرت لهم ال launch pad. شوفوا راسه طالع على اليسار، شايفه شلون طالع راسه مثل الحردون؟ طلش راسك مرة ثانية. تعال تعطيك موارد، تعال امسك. يعني لو انا كان لو انا كان قتلتك. لا ايش شايفني بالمرة يعني. انا عم ببني حيطان، انت ابني سقف. حبيبي اطلع انت بالجلابرار. تعال خليني انا بلهيهم. واحد ثاني من تحت جايبني. حلو light SMG تمام جاية. قتلت الثاني. حتجي شغال RPG، حتجي شغال RPG من تحت. خذ لك يلا. من تحت، هجم من تحت. بس اشتغل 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 اشتغل. اعطاني sniper يا زلمه، اعطاني 150 ما هو في sniper. معك مني؟ قول لي. زين زين. يلعن ابوك انت ايش عم تضرب؟ بدلش بطل للاسف. اجي لعندك؟ تعال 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 تعال. تعلمت. تعال بس اضرب عليها بجي. طيب اعطيك ميني، اعطيك ميني. خليني بس اطلع هي الحسين، خليني اعبي اسلحتي. بشتغل بالله، اشتغل على بجي بس طول. يلا دقيقة بس، يلا وينهم؟ قدامي قدامي. انت ليش قربت عليه؟ يلا انزل لعن ابوكي. روح روح روح. لا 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 يوسف كابوس روحك بعد عني. يا الله قتلني من ورا. والله قتلته. انت قتل الاول. ايه ليش هيك ما قلت لي؟ انا ما دخلني، انا ما دخلني والله. I don't have any idea what this. عم اطلع لفوق، ما في ولا رصاصة. بالك بدي اروح. Sorry. هذا المبتغى. What the fuck? GG GG. لو نشف دمي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.